بأحدث التقنيات. هذه شغلاتنا الجديدة إن شاء الله، مثل ما خبرتكم. هذا الأنشوبي سوينا على لو تتذكرون قبل عندنا المنشوسة القديمة، كانت منشوسة اللي هي سمكة أو العومة المشهورة عندنا في الخليج والإمارات. الأنشوبي هي تقريبا نفس المنشوسة ولكنها عالمية، موجودة في اليابان، موجودة في أوروبا، موجودة في شغلات يعني في بلدان كثيرة. فحبينا أن نسوي عليها أنها تكون منتج إن شاء الله أن يكون international، منتج موجود في يدور حول العالم. سوينا ال 110 40 جرام، وال 90 30 جرام، وال 70 حق حلب الجش والأسياف سوينا لهم ال 70 14 جرام. زين، هاي المنتجات إن شاء الله اللي جاية قريبا في ياسي. عندكم أيضا الماهي سلو مثل ما تشوفونه، الكل يعرف سمكة الماهي. سوينا لكم شكل على الماهي، لكن حطينا فيه تكنيك ودراسات وهندسة عشان انه يبدأ يشتغل اشتغال صحيح في البحر، طريقة ال slow jigging او ال slow fit jigging. زين، بيكون عندكم ثلاث مقاسات، ال 31، ال 41، وال 61. وهذا هو الماهي، تشوفونه؟ هذه أول شركة صممت على الماهي في ماركت الصيد الحديث. نحاول نسوي أشياء تناسب، ونسوي أشياء شوي نكون احنا نتميز فيها كتصاميم، ما نحاول نقلد الغير، نحاول ان نجيب أشياء من خبراتنا، من تجاربنا نحن وفريقنا كامل. نحاول نسوي أشياء تكون خاصة لماركت ياسي. يعني مثلا نزول هذا ال jig نزول مختلف، ما بيكون نزول مثل الجقات الموجودة. مثلا فيه falling action حلو، فيه تكنيك، فيه لو تلاحظون على البطن، البطن غير عن الظهر، وهذا ال side غير عن هذا ال side. ليش؟ هاي كلها تكنيك حق طريقة ال falling action لل slow jig. طبعا بيكون ثلاث مقاسات. وبعد ما نسينا اهل الاسياف، سوينا لهم نفس النظام بعد الماهي cast. الماهي cast هو على شكل الماهي، ولكنه هندسة وتصميم هذا ال jig انه يكون حق طريقة ال cast، انك انت تفر وتبدأ تسحب continuous retrieve، يعطيك اكشن جميل. ولو بتسوي pose يعطيك fluttering وهو نازل حق اصحاب الاسياف. cast كاستين continuous retrieve، cast كاستين نزله ويعطيه مثلا طريقه ال shore jigging. نحاول ان شاء الله نوازنه بحيث انه يكون مناسب للطريقتين على الاسياف، ومناسب ايضا حق ال cast من الطراد، فر واسحب. فالحمد لله لو تشوف بعبود في تصاميم ما شاء الله، ان شاء الله راح نتميز فيها. ما في شركة في العالم صممت على الماهي، ما في. نحن ان شاء الله نكون اول ماركة في العالم، وماركة يعني اماراتية نصمم هاي الاشياء وننافس فيها عالميا. زين، سامحونا على غيابنا في ال social media، والله لولا حبي وشغفي لهالشغل ولا شفتوني يوميا في البحر اصيد، لكن الشغل هذا ما تدرون شو وراه من تعب، شو وراه من دراسة، لين أنا وصلت لهذا المستوى. فضل من الله ومن الوالدين ومن ربعي اللي حولي، هم اللي ساعدوني خلوني أنا أوصل إلى هذا المستوى من التصنيع والتصميم. الشغلة كانت وايد صعبة، لكن إن شاء الله نوعدكم أن نرجع مثل السابق وأفضل إن شاء الله. الحمد لله خلصت المرحلة الصعبة 3 سنين اللي فاتوا، الحين 3 سنين القادمة الله يعطينا ويعطيكم الصحة والعافية، بتشوفون إن شاء الله ماركة مختلفة تماما. ياسي 2023 بتشوفونها بعينكم بدون كلام، خلوا منتجاتها هي اللي تتكلم. تم تصميم الماهي سلو بأحدث التقنيات، بحيث أن نحن نقدر نطلع ب falling action مميز لماركة ياسي. لو تلاحظون هذا ال side مختلف عن هذا ال side. هذه كلها تصاميم وتكنيك دايناميكي بحيث ان احنا نقدر نحصل ال falling ال action المتميز. وهذا هو الماهي slow، ما شاء الله يبارك. أول الحجم، تجربة؟ شوف الحجم، اول تجربه، شوف الحجم. أول ما شاء الله. probe. ها ها، شوف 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 الحجم على ايد. ما شاء ما الله. شاء الله تبارك الرحمن، ها. ما شاء الله. هات الشبك، هات الشبك، هات الشبك. قشيت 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 حق الغداء. Yes، اول مرة اصيد لي يريور، ما شاء الله على new project. Be careful. ماهي slow ياسي 2023، صراحة ابداع. خلينا نشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أوب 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 أوب. لين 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 لين. أوب أوب أوب. ما صك. اوب، هذا هو. يصير طرف ثاني بعبد. لفه، ايوه لفه معك، كفو، عشان ما تشاركون مع ابو عوف. ما شاء الله أبو سعيد، ما صك، ما شاء الله. اوبا، يا سات 601 G2، صراحة ابداع، الله يبارك. هذا ال size اللي يدخل الثلاجة، اما ال size الاولي هذاك يرد بحر. قلنا لكم ياسي 2023، قلنا لكم ياسي 2023 ان شاء الله غير. يقول لك من طول الغيبات يا بالغنايم. يا بالقنابل. يا بالقنابل، والله اشهد، انا اشهد انها قنابل، انا اشهد. ما صك، والله ما صك القوع، ما شاء الله، الله يبارك. ما شاء الله، هذا jig ابو عبود. نشوف نشوف يا ابو عبود، نشوف الحين. أوب، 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 أوب. أوب، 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 أوب. أوب، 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 أوب. أوب، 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 أوب. أوب، أوب، أوب. يو. ما شاء الله، هذا ابو الهوامير ابو عبود. اقول لك ما صك القوع، ما شاء الله. اذا السمكة حاضره مستحيل ما يضرب. أوه. يا سلام. ها، again. يلا يلا، again again again. بسم الله، نشوف. اللهم بارك، اللون الاسود هذا. اوه، قصة يا ريور. لا. والله قصة يا ريور. يا حرام، يلا معوض خير، معوض خير ان شاء الله. ربيت شله. يا حرام، حطيت ايدي على الكاميرا. هامور، تفضل. ابو سعيد، شو معك؟ روح شيل. ما شاء الله. ما يلزم الياسات تشل. شوف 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 الياسات. هذا ال new blank generation 2، وعندنا ياسي design 2023. هذا الماهي slow خلاص في المراحل النهائية إن شاء الله على الشهر المقبل إنه يكون في ال market بإذن الله تعالى. New design من ياسي، تصميم asymmetrical على شكل الماهي slow، sorry، على شكل shape الماهي. ماهي سمكة مشهورة ما شاء الله والكل يعرفها. مو بوايد بس يلا. شوف البسطة. ما شاء الله. 60 جرام الجقة. ها؟ 60 جرام. هذا جرام 60. ايه. الله يبارك. ما شاء الله بسطاء. تستاهل. عادي اصور معاه شوي على خاطر. حقوق الطبع محفوظة يا ابو سعيد. شوي بصور. يلا تلحق ابو سعيد، تلحق. ها؟ تلحق، السمكة حاضرة. الحين ابو عوف بيغلب. من ابو عوف؟ هذا شيطان بحر، انا اقول لك الله يبارك. شوف هذا. عيني عليه باردة. لا ما شاء الله. وين كمان بعد عندك الجق ما يصك تحت. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شله شله يلا. يلا بنشوف double strike شباب. والله ممكن. ياس ولا ما هي؟ يا semi slow ولا ما هي؟ ياس ولا ما هي؟ يلا التحدي قائم. ياس ياس ما له حل. ياس ياس ما له حل. تبطل. لا لا في فرصة. مرة ثانية. هذا هو. أمور. هذا هو. جيد. تعال انا عندي. هذا البلية. هذا البلية. ايوه. هذا البلية. هذا هو. سكان يمين. خلك اوروبي، خلك اوروبي. سكان يمين. سكان يمين. انا ما اقدر اصب. فتعب. ابو عبود انا كنت ابغى يتبطل من عنده لكن ما مشي الحال. بسم الله بسم الله. راح يحس قص. شوف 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 الماهي slow. شوف ياسي 2023. ياسي 2023 مختلف تماما ما شاء الله. بالعن اللهم بارك. ابو عوف ما شاء الله. يا مرحبا. شو الاخبار؟ يا مرحبا يا مرحبا. الأخبار شو الوضع؟ الوضع ممتاز جدا. انا بحبه هذا اللي يتيس معي وانا اشد معه. وانا شايف الشاب بصراحة ما شاء الله فصيلة الخرفان. ما شاء الله. اي jig قلت لي مستخدم؟ ياسي semi slow 60 جرام. واعطيني الشبك لانه ما شاء الله الله اكبر. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله. صوروا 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 صوروا. ما شاء الله. شوفوا شوفوا هات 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 المنتب او الشبك. هات المنتب المنتب. شوف الحجم. الله يبارك الله يبارك. لا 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 الله يبارك. واحد يساعدني. اللهم صل على سيدنا محمد. ما شاء الله. اترك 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 بس. قدام قدام يا ابو عوف. لا تضغط على نفسك. ابو عوف. ابو سعيد تبارك الرحمن. اسمح لي غلبك. غلبك. انصلخت مش الا غلبك. انت شوف راسه ما شاء الله. شوفوا. لما نحكي عن خرفان، هاي الخرفان. خليك معي. قياسات slow jigging max 100. شوف الله يبارك، شوف الله يبارك، شوف الله يبارك. ما شاء الله. خليك معي، بالديناصورات خليك. بعبود. Grey mullet. بعبود. هاي يا قلبي. ابو عوف. شوف شوف. يا اخي ما يصير يا ابو عوف، ما يصير تلعب عليه. شو بعطني معاه مجاني؟ هذا المرافقة. ها؟ هذا المرافقة. المفروض يكون ملزق عليه اذا في offer. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف ما شاء الله ابو عوف، هذا ما شاء الله مصنع. نعم. هذا اذا انت ضربت المصنع انضرب الانتاج. عرفت؟ 100%. يعني احنا كنا brand نحافظ على هالاشياء، واهم ما عندنا انها يا جماعة الخير اسمها sport fishing، يعني رياضة صيد. هذا ها شعري، هامور 2 كيلو 3 كيلو، اما هذيلا مصانع. خلينا ربنا خليه يبني عيال ويطورون حياة البيئة. بسم الله. اترك صبعي بخليك والله. الله معك. ودعت الله. روح قدام روح قدام روح قدام. ما شاء الله ما صك ابو سعيد. هذا ال semi slow، ال semi slow ما شاء الله ما صك. اوبا هامور. تعال نزل قرب على الشباب. هذا ال generation 2. لا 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 من قدام. ايوه ما شاء الله. شوف yep. هذه safety. شوف كيف اذا بغيت بعدين تبدل مثلا. شوف تحطها تي تحط لك مثلا اللون الاخضر. زين. Wait wait ما استوعبت. يعني انت الحين تخلي ال assist hook على الخيط وبس تبدل ال jig؟ نعم، تستخدم jig، تستخدم assist hook واحد بعدة الوان، وغير هذا بعد ان شيء يكون شو يسمونه هو solid ring، يكون قوي ما يتبطل وامورك طيبة. شو بس بطل ال jig، بدل من لون الى لون، لون الى لون، وبطريقة سهلة ومحكومه حكم. شرب اخضر. يا محلات الجو اليوم. وهذه قياسات G 2 generation الثاني. كم كملت؟ يمكن حول 3 سنين في السوق. فال material المواد تطورت، حاولنا نطورها وننزلها قياسات generation 2. لو تلاحظون على الحلقات الأمامية الأربعة كلهن صارن يسمونه double leg عشان تعطيك متانة وصلابة. 1 2 3 4، إنهن شوي ماسكات. بعدين العاديات هذا حق ال tip نفسه ما فيهن تأثير. أهم شيء المنطقة هذه ال backbone هذا. هذه القياسات G 2 إن شاء الله في المراحل النهائية من التطوير، إن شاء الله تنزل لكم قريب backbone مختلف، material مختلف. Component طورنا فيها، حطينا شوي grade اعلى. ان شاء الله راح تشوفون enhancement كثيرة في منتجاتنا. لا. شو شو تقول صوروجي؟ كنت على اساس بدي اطلعه تقاعد، ولكن لسه بيتحمل. شوف ما شاء الله لسه بيتحمل. ان شاء الله. بدري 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 يطلع تقاعد. شوف. 60 جرام. 60 جرام اسميها وامير، ما شاء الله طلع جدود ما خلى شعري. شفت البساطير؟ الله اكبر الله اكبر. يلا. الله أكبر. خليه، ما راح نفرط فيه وما راح يطلع تقاعد لين يكون منتهي على الاخر. صممنا على سمكة الانشوفي لأن هي تعد من الطعوم المشهورة لاستهداف الأسماك المهاجمة، مثل أسماك التونة، ال king fish، الماهي ماهي، كل أسماك ال top water game تعشق الانشوفي. وعندنا في دولة الإمارات أيضا تعشق اللي هي سمكة المنشوس اللي صممناها سابقا في منتجات ياسي. في هاي المجموعة، مجموعة ال anchovy shot، سوينا ثلاث مقاسات، مقاس ال 110 40 جرام، ومقاس ال 90 30 جرام، ومقاس ال 70 14 جرام، بحيث ان نحن نقدر نغطي اكبر area ممكنة. ممكن نستهدف فيه ال light game، الاسماك ال top water game، ال trevally species. ممكن نستخدم مقاس ال 90 30 جرام، زدنا فيها وزن، ممكن انه عشاق ال long tail tuna او القبابه يقدرون يستخدمونها، فيها وزن وفيها مقاس صغير، بحيث انك انت تقدر تستهدف هذا النوع من الاسماك. ما شاء الله عليك يا ابو عوف، ما شاء الله عليك يا راعي ال pencil. شو ما شاء الله. ها انشوفي 90 فين الشبك؟ شبك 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 فوق. أوب أوب أوب، اليرور وراها، اسحب اسحب. حمار. شوفي ما شاء الله. ما شاء الله الحجم. ما شاء الله على ال falling. ها؟ هي على ال falling. شوف تبارك الرحمن. يلا صباح النور. نشوفي 90 30 جرام project 2023 على ال fall action. هو نازل ما شاء الله. شوفوا. الله يبارك. الله يبارك. شوف الحجم. شوف دار حبيب الشعب. صح؟ انا ادورها بس مش راضية تيجي. بسم الله. نشوفي 70 جديدة 14 جرام. الله يبارك. Catch release. بسم الله ما شاء الله. 14 جرام size 70. نشوفي 110 40 جرام. الله يبارك ما شاء الله. سلط مرة. الله أكبر. وهذا ال size 90 منه نشوفي 30 جرام. كمان غطينا نحن الحمد لله 70، 110، 90. يا سلام يا سلام يا ابو عوف. 90، 30 جرام anchovy. Anchovy shot 90، 30 جرام، ما شاء الله مقاس 90. يا عيني. New design ياسي 23 anchovy 30 جرام size 90.